السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله موضوعنا عن الهربز البسيط. الهربز البسيط بنقسمه لنوعين، النوع الأول والنوع الثاني. عادة النوع الأول بيصيب الشفاه والفم، وعادة النوع الثاني بيصيب الأعضاء التناسلية. لكن ممكن النوع الأول يصيب الأعضاء التناسلية، وممكن النوع الثاني يصيب أيضا الفم. الهربز أو الهربز البسيط عادة موجود عند تلتين السكان. أقل من 50 سنة لما بنعمل الاختبارات بتاعة الأجسام المضادة بنلاقي حوالي من 60 أو 80% من السكان عندهم أجسام مضادة ضد الهربس. هذا الفيروس طبعا بينتشر أكتر في الشتاء وفي الخريف، وده ممكن يكون سببه المدارس والحضانات. الأطفال بيعدوا بعضيهم عن طريق الملامسة، عن طريق ممكن يشربوا من زمزميات بعض أو من الأكواب بتاعت بعض. طبعا السبب الرئيسي للعدوى هو الملامسة أو استخدام أدوات الغير. طبعا بالنسبة للهربس البسيط النوع الأولاني بتحصل شوية بثور على الفم، وبعد كده البثور دي بتبقى مليانة بسائل شفاف. بعد كده السائل الشفاف بتنفجر هذه البثور وبتؤدي إلى قرح. في الأول الأطفال بيحسوا بألم ووجع حوالين الفم أو في داخل الشفة من جوه، أو في الحلق في بعض الأحيان. لكن في بعض الأحيان أيضا بتبقى في حرارة، بيبقى في تضخم في الغدد الليمفاوية. ممكن الطفل يكون مش عايز ياكل، خايف ان الاكل يؤلمه. طبعا زي ما قلنا في ارتفاع في درجة الحرارة، بيبقى الطفل جسمه مكسر، بيوجعه، بيبقى عايز يعني حاسس بالتعب، الشهية بتاعته بتبقى مفقودة. كل الأعراض دي ممكن تحصل مع الهربز البسيط. طبعا الأطفال دول لما بتحصل لهم البثور أو القرح دهيت، طبعا ممكن ينقلوا العدوى لزملائهم أو للأطفال اللي حواليهم في المدرسة أو في الحضانة. أيضا ممكن ينتقل هذا الفيروس عن طريق القبلات، وبالتالي احنا بننصح دايما ان احنا ممنوع نبوس الأطفال من الفم. أهم شيء بالنسبة لهذا الفيروس ان احنا نخلي بالنا من الوقاية من العدوى، لان في بعض الاحيان بتحصل مضاعفات، خصوصا عند الاطفال اللي المناعة بتاعتهم ضعيفة، وممكن ده يؤدي الى التهاب في المخ. طبعا التهاب المخ ده ممكن يؤدي الى تشنجات وارتفاع شديد في درجة الحرارة، وفي بعض الاحيان يؤدي الى غيبوبة، وبنضطر ان احنا نعمل بذل للمريض على اساس ان احنا نشخص الالتهاب بتاع المخ اللي حصل له. مهم جدا ان احنا نبقى فاهمين ان من اهم الاسباب لحدوث هذا الفيروس هو الملامسة المباشرة. بالنسبة ايضا للنوع الثاني، هو بينتقل عن طريق الاتصال الجنسي. وطبعا مهم جدا ان نبقى واخدين بالنا ان الهربز اللي هو من النوع الثاني لازم ان احنا بقدر الامكان لو في شخص عنده هربس، المفروض ان هو يتحاشى العلاقة الجنسية، او على الاقل يبقى بيستعمل الوقي الذكري على اساس ما يحصلش نقل للعدوى ما بين الطرفين. الفيروس ده لما بيخش جسم الانسان سواء تايب 1 او تايب 2، النوعين بيستخبوا وبيخشوا في مرحلة كمون. بيبتدوا يستخبوا من الأجسام المضادة اللي بيطلعها الجسم أو المناعة بتاعت الشخص.
بيبتدوا يروحوا للعقد العصبية. بالنسبة للنوع الأول بيروح للعصب الخامس، يستخبى في العقد العصبية بتاعته في الوجه. وأما بالنسبة للنوع الثاني اللي هو التناسلي، بيستخبى في العقد العصبية عند العمود الفقري في الجزء السفلي من العمود الفقري. لكن بيقعد سنين أو طول العمر هذا الفيروس كامن. يبتدي يظهر لو حصل بعض مثلا هذا الشخص خد أدوية مثبطة للمناعة، أو في فترات الحيض عند السيدات، أو لو تعرض الشخص ده للشمس، أو لو تعرض لحمى، تبتدي تظهر الأعراض من جديد. طيب بالنسبة لتشخيص هذا المرض، لو البثور موجودة ممكن ناخد جزء من هذا السائل ونحلله ونعمل اختبار البي سي ار او مزرعة الفيروسات، وبنلاقي هذا الفيروس. بالنسبة لو الشخص لا يعاني من البثور، بناخد عينة من الدم وبنشوف فيها الأجسام المضادة ضد الفيروس. طيب بالنسبة لهذا الفيروس زي ما قلت لكم، الخطورة بتاعته بتكمن في ان هو ممكن يصيب المخ، خصوصا عند الاطفال اللي هم المناعة بتاعتهم ضعيفة. وايضا بنلاقي بردك انه في بعض الاحيان بيصيب العين، بيعمل التهابات في القرنية. ايضا بالنسبة للخطورة ان هي في بعض الاحيان الام الحامل بتبقى مصابة بالهربز اللي هو خصوصا النوع الثاني، وممكن تنقل العدوى للطفل حديث الولادة، وطبعا ده ممكن يؤدي إلى مضاعفات خطيرة بالنسبة له. طيب بالنسبة للعلاج، ايه هو العلاج بتاعه؟ احنا ما بنديش مضادات حيوية لفيروس الهربز البسيط، لكن بندي أدوية ضد الفيروس اسمها اسايكلوفير. ده من ضمن الأدوية الممتازة اللي احنا بنديها. ايضا الفامي سيكلوفير، ايضا الفالا سيكلوفير. الادويه دي ممتازه وبتجيب نتائج ممتازه، وخصوصا لو اتخذت في اول 48 ساعه. كلما اعطيت هذه العلاجات بدري، كلما الطفل استفاد من العلاج. وفي كريمات ايضا اللي هي الاسايكلوفير، في بعض الاحيان بنحطها على الفم من الخارج. لكن بالنسبة للأطفال ممكن أيضا نستعمل بخاخات مخدرة عشان الطفل يقدر ياكل، لأن الأطفال دول ما بيقدروش ياكلوا من شدة الألم أو خوفهم من الألم. وبعض الأحيان بنلجأ إن احنا ندي للأطفال دي أطعمة باردة، أو ما يكونش فيها حمضيات، على أساس دي ما تتعبش الفم بتاعهم وما يحسوش بلسعة أثناء الأكل. الحاجة اللي أنا عايز أقولها برضك إن بالنسبة لهذا الفيروس، هو بينتمي لمجموعة أو أسرة من الفيروسات، اللي هو فيروس الفاريسيلا اللي هو بيعمل الجدري المائي، وفيروس الإبشتاين بار فيروس. دي الأسرة بتاعته. ولكن الفيروس اللي هو تايب 2 اللي هو الهربز البسيط من النوع الثاني، عادة بيبقى موجود زي ما قلنا في الأعضاء التناسلية، لكن بيكثر أكتر وبيجي أكتر للناس اللي هي عندها مثلا كذا شريك جنسي، أو للناس اللي عندها أمراض جنسية أخرى. بنلاقي إن هؤلاء الأشخاص بيتكرر عندهم العدوى بفيروس الهربز البسيط من النوع الثاني. طبعا أهم حاجة في طرق الوقاية غسل الأيدي، وبننصح الأطفال إن كل واحد يشرب من الكوباية بتاعته أو الزمزمية بتاعته. وأهم شيء أيضا منع بوس أو تقبيل الأطفال من الفم، ده مهم جدا. أيضا إن احنا لما يكون عندنا طفل عنده هربس نديله أجازة، وننصح الأم إن هي أساسا تاخد بالها حتى عشان ما يعديش إخواته في البيت. وطبعا بيرجع بعد أسبوع أو 10 أيام بعد لما يكون الإصابة اتحسنت خالص خالص وشفى تماما، عشان ما يحصلش نقل للعدوى.
نلاحظ كمان ان العدوى ممكن تنتقل عن طريق البثور مباشرة. السائل اللي هو موجود في البثور هو اللي معدي. ممكن يحصل عدوى من النوع الثاني حتى لو الشخص مش باين عليه العدوى. يعني بالنسبة للعدوى للنوع الثاني اللي هو بتاع الناحية الجنسية، ممكن تظهر العدوى بالرغم ان الشخص مش حاسس ان هو عنده مشاكل، لكن ممكن تحصل بعض الآلام أثناء التبول، ممكن تحصل آلام في المناطق التناسلية، وقرح موجودة بتبقى في بعض الأحيان في الأعضاء التناسلية، وبالتالي بننصح هذا الشخص باستخدام واقي ذكري أو إن هو يبتعد عن ممارسة الجنس في خلال هذه الفترة. أشكركم جزيل الشكر، أرجو أنكم كنتوا تكونوا استفدتوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.